قلي بويا جيبو قرعة روج، وحدي وحدي البيرة ندير منها كيسان. قلي بويا والقلب اللي ما بغى يتهنى خويا نكملو بالدخان. كريستينا قطعونا من الصباح وانا نطبطب ونصوني، هاني قربت الباب على جالك. شد عليا الطفلة، نروح نضرب جدو بمقلة للراس نكمل عليه. ما كان له لا كونسويلو، ما تشقيش روحك، راني حطيت له جلفه تاع بنان في سكاليات. قولي ان شاء الله برك هذه المرة تجي في الصواب. السكران الشايط كل ليلة يقتل فينا بالخلايع، هونا ولد الحرام قارعين نضرب طله. حلي الباب اشكار ترقاد، على بالي راكي قاعدة. طبق عليا واحد المخنس. من الصباح راني نصوني ونطبطب، وعيطت لك في التليفون وقالت لي الكاسيت ان مراسلتكم نائمة. يعطيك اخت النعاس ان شاء الله. ما تقلقت عليا، ما قلتي هذا وين راه، وليت مقطوع من شجرة العائلة انا. وقلت لك غير تفوت 10 تاع الليل طبق ممنوع الدخول. ها ولا قيباش راني كاري عند دار بوك يا واحد العديسيه. راك سكران يا واحد الحمران البغلان، ما لا روح تبات في الكوري مع الزوايلي اذا قبلوك عاد. علاه نروح للكوري وراهي قدامي حمارة شايطة؟ انا يسموني نبات في شمبرتي، وانتي طبقي للصالو وخليني ساكت ما نقول والو. الشومبرا غير صباح سيقتها ونقيتها وراس مامك بايت فيها، دبر على روحك. عندي بزاف ما سكرت ساع فينيا، كرهت من الكوازيس تاع غادير وشريعة وبونا وبوقلاز، الراس تاعي ولا معمر غاز. قلت نسرح كلاويه شوية بفاردو تاع بيرة طبيعية بالحاره، تحمست شوية وتفكرت امجاد الماضي ونسيت روحي. هاني جيتك كيما هاك، ادي ولا خلي. بعدني يا اكل لحوم البشر يا واحد ال vampire المسندر.